فوتوا هلا على mtv.com.lb تتابعوا آخر الأخبار، تتقروا أهم المقالات، تتعرفوا توقيت البرامج، تترجعوا تشوفوا أي برنامج حابين تحضروه مرة تانية، تتبعتوا صور ومشاهد. إذا ما في تلفزيون حدكن، احضرونا live على mtv.com.lb، أحدث website بالعالم العربي.